السلام عليكم. كنشكر كل اللي شجعني في الكور الاولاني اللي دوا معايا في البريفي من الاساتذه اللي ما كنحتارمو بزاف، قسما بالله. واخا بعد المسافات كاين شي واحد شي اساتذه اللي بعاد عليا، بعاد على العصبه ديالهم، ما عنديش كونتاكت معاهم بزاف. مي الحمد لله اتصلوا معايا في البريفي بحكم الفيسبوك وداكشي بيني وبينهم. دوا معايا هضروا معايا داكشي، شكروني بزاف. يعني موتيفاوني صراحه، عطاني واحد غون موتيفاسيون على بالكور قبل الكور الاولاني. وكيعطيني دي كونساي، كيعطيني شي حاجه انا كنتقبل كلشي. اي حاجه خاصها تصلح كتصلح داكشي. يعني حنا كنا كيعجبني الحال بحالكم، سيرتو مع الاساتذه. يعني هوت نيفو ديالنا حنايا الحمد لله. وكنشكر لي بارون اللي حتى هما صيفطوا لي وليدات ديالهم التصاور ديالهم، صيفطوا ملي كيديروا الكور. يعني كتشوف راسك في التلفازه والدراري خدامين معاك في الكور، داروا معاك الكور. وحاجه اخرى، حتى الدراري صحابي اللي موتيفاوني وداروا بارطاج لي الفيديو ديالي في لي باج ديالهم. يعني بلا ما نذكر اسماء معافر ريوسهم بزاف. وكنشكر كلشي والاساتذه كلهم اللي عطاني كون موتيفاسيون باش ان شاء الله نكون معكم اليوم عاوتاني بوغ الحصه الثانيه جودو. ونقاد هاد الحصه هادي نطلع شويه نيفو، شويه ندير شويه نيفو بوغ الدراري كادي جونيور سنيور. ميم لي بيلجاما وسميتو مي يحاولوا تما يخدموا بشويه عليهم. وغنحاول ديما نخدم على لي تكنيك اللي كنا درنا هذا العام. يعني ديما في الديبي ديال الديبي داني، من شهر واحد شهر جوج شهر ثلاثة، هنا كتبريباري التكنيك ديالك. مابقاش تخدم بها ستوك، خدم بها تكنيك بوغ كومبيتيسيون. يعني التكنيك كتعطي واحد الفالور واحده اخرى. كاينه التكنيك دو باز ديالك كتخدم نتايا، كتخدمها لاتليت ولا لاديرون ولا الدري في الكلوب، كيخدم واحد لا تكنيك، كتعطيه تكنيك ديال ستابل. ابخي كتعطيه تكنيك كيفاش خاص تخدم ليه في لي كومبيتيسيون، كيفاش خاصني نموتيفيها، حتى واحد الفالور باش تخدمها في لي كومبا. يعني ملي كتبدا لي كومبا وكيفاش تبراتيكيها اون ديبلاسمون في الناغي كومي. الا عقلتو عاقل الدراري، حنا في الاخر كترنا من الناغي كومي بزاف بلوس لي روندوري. يعني كنديرو لي بريباراسيون بوغ سميتو بوغ لي كومبيتيسيون. مي جا الضرب في الطريق زعما راه حنا يعني حاجه اللي جات اكثر من الطاقه ديالنا وداكشي باش حبسنا لي كلوب وداكشي. المهم دابا غنحاول ديما نخدم لي تكنيك اللي هما معروفين، مي افيك لي شوفمون بلوس. كل تكنيك يعطيوها فالور ديالها، كيفاش نخدمها في لا كومبيتيسيون ولا في الغوندوري. نقولش لا كومبيتيسيون، نقول الغوندوري. وكيفاش نخدمها عاوتاني اون ديبلاس، مابقاش نخدمها ستابل، نخدموها في تشيكومي. ونخدموها كيفاش كتكون اون ديبلاسمون خدام. واخا ما عنديش بارتنير دابا، بس كيف كما كناكل ايماجيني ان معايا واحد في الكاباري ديالي، في سميتو في النيفو ديال داكشي، في البوا ديالي خدام انا وياه. و او ميم طون كنشوف كنحاول كيفاش ندير باش نحاول نطبقها في لا كومبيتيسيون. كما كتشوفوا ما كاينش لي شوت، ما كاين سميتو على حساب لا شوت بغينا تاتايمي داكشي. مي نحاول ندير لي فور باش نوصل واحد الميساج ديال لا تكنيك. وشكرا لكم كلكم، وشكرا عاود نقول عاوتاني الاساتذه اللي اتصلوا بيا في البريفي ودويت معاهم، عطاونا كون موتيفاسيون. والوليدات ديال الكلوب ولي بارون ديالهم اللي تما كيشجعوا الوليدات ديالهم او ميم طون كيشجعوني انا كمدرب. الوغ لا بركه الله، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلوا الله، يلا بسم الله. 4 جوان. ساسي ني ري. نبداو الشوفمون ديالنا من الاولين. Donc, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Et les نعاود عاوتاني. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. نعاودها نخليها ديال القطر السيري ديالها. لا السيركوي الاول الثاني الثالث الرابع 3 فوا 2 فوا 3 فوا حتى 4 فوا على حساب النيفو ديالي. ابخي مورا ديريكتومون دوزو
تشيكومي خدمة هادي كنبدا التشيكومي ديالي هنا هوب لوفيرتور هوب ومونطون خرج لا سوفل ديالي هوب 1 2 hop 3 hop et 4 changer عاوتاني hop 1 hop 2 hop 3 4 5 6 7 8 9 et نعاود عاوتاني hop 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. Alors je continue d'obtenir hop, plus fort. Hop, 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 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Relâchez encore. Revenez, hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hop, changez, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et tout petit comme la billet moderne كانوا حنا ديما كيف تعرفوا الدراري كيبغي ديما نخدم بالبونسوناغي البونسوناغي شكون مزيان هو اللي نخدم بالبونسوناغي فيها روتاسيون سوا البونسوناغي سوا تايبونسي تعطي روتاسيون مزيان بوزيسيون هوب 1 الاولى بشويه باش نشوف لا تكنيك هوب 2 هوب نرجع هوب 3 هوب نرجع التكنيك دابا نرجع بشويه باش نشوف التكنيك واش دايره بور دي ديبيتون الاولى هنا je tire, hop, 1, je tire, hop, 1, je tire la manche. Les débutants qui étaient au de la manche, avancent, je suis là, je me revers derrière. Comme il est à gauche, là, je tire, me revers derrière, après, hop, je tire. Donc, demi-cercle, je viens là, gauche, j'ai demi-cercle, hop, 40, hop, demi-cercle, hop, demi-cercle, je tire, hop. hop, c'est plus pour cela. Alors d'abord, je vais jouer le balai. Alors, position 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Allez, stop. Hop, hop. 2, donc je chauffe par terre derrière. Hop, 3, hop, 4, hop, 5, hop. Je respire comme ça, hop, comme je souffle derrière, hop. 7, hop, 8, hop, 9, hop, et 10. Je respire. Je fais chouiller à tirer. 15 secondes par le corps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Et les soldats, je viens de travailler. Hop, position, tu cours. Hop, comme là. Hop, comme là, je pars de l'ordienne. Hop, 2, hop, 3, hop, 4, hop, 5, hop, 6, hop, je tire. Hop, 4, 7, hop, 8, hop, 9, hop, et 10. Et je respire. Là, je suis bien. اليوم افونسي في الكور ديالو نيفو 1 ولا 3 زوين ما جوج دي بوان هاي طلع دير 15 دير 20 تجي هول ريسبيري دابا غنحاول فهمتي كومي نخدم وحده اخرى هنا وحده هنايا وكنبدل البوزو خرج جهه اخرى عاوتاني وحده البوزو كاينه كنخرج كنمشي لجهه اخرى نخدم مع دوزيام بحال تريونغل باش تولي ديما الدماغ ديال لاتليت ولا داير جيدوكا كيعرفني نخدم تريونغل كيما هادو واحد الشيمه في الدماغ ديالو ديما هاد واحد الشيمه هاد الشيمه ملي يكونوا خدامين هنايا خدام على البارتنير هذا هو انا مثلا هو البارتنير ديالك اللي تشوف فيه هو البارتنير ديالك ملي غنجي ملي تقول بحال فاس لا واش الخدمه هادي دابا الجداد الخدمه اللي كاينه فهمتي انا خدمش انا وياك فاصل لا ميمكنش نخدم انا بفاصل خاصك دير واحد اليوم كيف رجليك دابا نتايا تجيبها هنا
كاينه رجلي انايا ورجليك نتايا غتافونسي بها كتزيد دواتي هنا دوات ديالي كتكونشي افونسي كوش ديالي فهمت. الو هادي تريونغل هنا كاين واحد تريونغل انايا مع رجليك نتايا غتافونسي بي دوات ديالك انت وتجيبها هنا هاد لا بوزيسيون هادي. علاش ما تدخلهاش لداخل باش تخلي ليا ليسباس فين غتيريني مزيان فين ليسباس فين غنتيري. دابا حتى قدام معاك نتايا حتى واقف لا تكتو فيها حتى واقف دابا غنجي انايا رجليك رجعت كرجي هنا ورجلي هنايا ما غاديش نكون معاك انا هكا لا حط رجلي انا هنايا اوف نعاود شوف هنا رجلي انا غنحطها هنايا انا وياك درنا تريونغ انت رجليك هنايا وانا رجلي الاخرى رجلي هبطوطين وانا رجلي جات الوسط سكيت من هنايا غادي نتيري خلي سباس ديالي هنا هوب باش نتيري. اسمحوا لي حيت الموسيقى شويه تسمع مزيان غتبقى عندي انا رجلي ورجليك هنايا باش نتيريك ما خلي سباس فين غنتيري تفهمنا. الو ندير الخدمه ديالي فوالا بوزيسيون خدام كما قلنا يبونس لا كاينه كنرجع فيا ونرجع فيا ونرجع فيها يبونس لها كنرجع. الي 1 هاد الدراري 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. الي 1 كنخرج كنجي هنا كنجي اخرى هوب 2 هوب كنعاود نرجع هوب 3 ولا كنشوف خدام برجليا باش نبقى نكاردي لا سوبليس ديالي من برجلي ديك هاد النصيحه ديما كنعطيها لكم ديما رجليا وما نخصوش باش نقلب على لا سوبليس ديالي خدام هنا وكنرجع كوم لافا هوب 2 انا كنتحرك دابا هوب 3 هوب وكنرجع هوب كنمشي كاع هوب كنعاود نرجع هوب كنمشي ديما راني سوقت عليها اسمع رجليا وكنرجع هوب صايب غنمشي الجهه اخرى نمشي على الجيران ديريكت هوب 3 هوب كنعاود هوب كاع هوب كنرجع عاوتاني نمشي الجهه هوب 3 هوب ولا شي بحال هادي الخدمه واحد 3 فوا 4 فوا. الوغ جو كونتيني نبقى في هاد الخدمه دابا مي خدمه اجولو ماشي كنحط ركبتينا راح ركبتينا غنخبطها غنهرسها بلاصه طاق لا ما كاينش طاقه اون بليس انا جو سوي كونتر انا حاط الركبه ديالي هنا ديك حاط الركبه ديالك حيت هادي كتجي مع في الوقت ديال في الوقت مثلا في الروندوري ولا في الكومبيتيسيون ولا شي حاجه تجي حيت حنا غنبازي على بون جونو ولا مورتي اجونو في لاصال في الكلوب غنبازي على هنا في هاد لا بوزيسيون هنا يعني اوتوماتيكمون ملي يكون خدام حسيت بان البوا ديالو غيجي ديريكتومون غنهود هنا غيتبان هادي الساعه غتجي في لا كومبيتيسيون غتجي ولكن ملي تكون خدام بحال دابا لي شوفمون ديالك حاط ركبتي ونوض حاط ركبتي ونوض حاط الركبه ديالي ونوض حاط الركبه ديالي ونوض يعني غنتوعد فيها بزاف شوف هادشي مع الوقت كيضرك بزاف كيف دابا غنخدم يبونس لاكي ولا مورونتي ا جونو ملي غنخدم في هاد لا بوزيسيون هنا هوب وكنرجع بلاصه ديالي هوب هنا هوب وكنرجع لاحظتو راه كنهول هنا كنطلع كنافونسي نعاود كندخل هنايا هوب هاد لا بوزيسيون شوف راسي كيمشي هنا قدام وكنوقف على 7 رجليا غنحاول نديرها اتيرال كنمشي هنا جو تير نعاود جو تير هوب بوزيسيون هوب شو الباسان ديالي كدير واحد الباسان كندير واحد دومي سير بحال القوس هنا هوب كنمشي نعاود خدموا على يمين ديروا هذا تبارسون ديال الاكزرسيس هاي جات هكاك زيد شويه هاي دابا زاد شويه جات مزيان هكا ديروا بحال الاكزرسيس دابا ندخل موغوتي ولا ايبو ا جونو مشينا اي جافونس كنرجع ونرجع هوب وكنرجع وكنمشي هوب وكنرجع ونمشي هوب وكنرجع ولا كتسمعوا كتسمعوش رجليا راه غنخبط غيدقوا عليا الجيران سي طريق برزتينا هما حقهم ولكن لا على 7 رجليا كتسمع والو اسمعوا سمعوا مزيان ماشي بحال هكا اسمع طلق كنهول باردون وكنرجع كنعاود
Donc, hop, on commence. Allez, c'est un exercice. Allez, continue de l'air. Alors, dès que tu mets l'exercice qui m'a donné d'abord, quand on a fait le moronté, il prend son angle, ajoute-le là. Hop, je pose, hop, comme ça. Hop, comme ça. Hop, comme ça. Là, comme on est là. Hop, comme ça. C'est مزيان كمل الحل مزيان ندير السيريه اللي بغيتي والدراري الصغار يعني 3 فوا كل سيري فيه 6 ولا 7 ولا 8 صغيرين اخرى لي بيرجاما لي مينيم غندوي معاكم 10 هذيك سي سيغ سي دي 10 ولا 15 سميتو لي جونيور كادي جونيور سينيور نتوما عارفين الخدمه انا راه بلا ما غنقول لكم يعني نتوما عارفين كتبدا تجري راسك كيبقى غير الاستاذ اون بارونتيز كيعطيك واحد لي كونسين كيبقى واحد المراقب ديالك فهمتي كيدير الاستاذ كيبقى عند واحد لوغو انه كيعطيك واحد كيعطيك موتيفاسيون قد يعاونك يشجعك غير لا بريزونس ديالو معاك في الكلوب ولا في التاطامي سميتو صافي راك تعطيك واحد تحس براسك واحد الفالور عندك غير الاستاذ ديالك ملي يقول لك انا خدام هذه يعني كتحس بان واحد الانسان كيبغيك يخدمك وهذه وهذا شوفي وراه شي كيخلينا دابا نديرو هاد الفيديوهات راه الا كنتو غديروا الدراري بحال كل عندهم واحد لابيتود ديالك انت ديما تخدم معاهم ديما توري ديما ديريجي ديما هادي ديروا كان لي كونساي ديالك هادي فهمتي المهم كملوا هاد ليكزيرسيس هذا من مورا شنو درنا في الاول درنا تريونغ نخدم تريونغ ديالي التريونغ ديالي ساهله ندخل هنايا هاكي كنرجع عاوتاني نعاود نرجع ناخد البونزون هاكي نعاود نرجع تفهمنا من مورا دابا ساهله التكنيك اللي هو يكون ساهل تا هو بقى لي في نفس الخدمه يبقى في نفس الخدمه ديالو ساهله ديريكت مع الدراري كندخل دخلت انا بوزيت من هنايا كنرجع نعاود جافره كنرجع كنعاود كنرجع كنعاود كنرجع كنعاود وغادي نعاود هنا هنايا بوزيسيون اوتوماتيك لوفيرتور ديالي كتجي جافره كنعاود لوفيرتور بحال خدام السكوات ديالي باش ولا عندي الميسكو ديالي في رجليا تفهمنا هذه الخدمه غنكملو بها دابا اوتوماتيكمون غنمشي شونجي حتى خدمه اخرى غنمشي ديريكتومون فهاد لو جونغ الخدمه ديال اتيغاج نمشي هنا بوزيسيون ديالي هنا وكنرجع جافره عاوتاني غنخدم بشويه ديجا واحد الاستاذ قال لي هذا التكنيك اللي شكلنا مزيان ملي غتخدم شويه باش تشوف الدراري يشوفوا لا تكنيك عاود خدمنا بالزربه نعاود بوزيسيون ديالي هنا شوف رجليا هنا جوج رجل كنرجع كنعاود كنطلع نعاود بوزيسيون كنعاود سوا نعاود بوزيسيون ديالي دوات وكنرجع كنعاود دو وكنرجع 3 كنرجع 4 كنرجع 5 كنرجع 6 7 رجليا كنعاود كنعاود ناخد بوز ديالي 10 11 15 ناخد بوز ديالي حنا كنديرو غير ليفيزيون و ميم با باش نغادي لا سوبليس ديالي فهمت حيت نورمالمون دار مابقاش كاين فيها ماشي شحال حاجه خاصك ولكن حنايا كنديرو دي شوفمون مي او ميم طون كنغاديو هذيك لا سوبليس ديالنا نعاود نديرو 3 فوا جينا كنعاود 2 كنعاود بحال لا دونس الي لا دونس 2 3 كنعاود كنعاود والدراري الصغار نعطيك واحد ليكزومبل نعطيك هو بحال بيكار هادي رجل ديما وكا صابر هنا هادي بحال بيكار اللي فيها ديك اللعيبه تما صافي كتمشى باش كيدور الطالب كيدور لا ميم شوز انا نجي هنا ندير طلعت الوقت هنايا كندور كنعاود كندور جوج
ايماجيني راه ديما خدام مع واحد ماشي خدام هادشي اللي نسى يديا ما نساوش تفهمنا يديا ما نساوش ملي كندخل هنا انا جبت انا بوزيسيون هنايا يديا خدامين كنجبد كنعاود هو حدايا وهنايا ماشي من مورايا جو تير كنجبدو هنا كنجبد كنجبد كوميكاتا جو تير لا مونج جو تير جو تير جو تير بوزيسيون انا هو نطلع انا وياه طلعه من هنايا طلع ديالي هنا وكنرجع نعاود دو وكنرجع هاي دابا حنا خدامين مي حاجه كتخرج كاين في واحد ليكزارسيس دابا درنا واحد ليكزارسيس واحد اخر هي لا بوزيسيون اللي غندخل بها هنايا كندخل نص منه نعطيك واحد ليكزامبل انا غندير الصغيره هنا كبيره لي باش تبان لكم الباسين ديالي في الدور هالا بديت نهول هنا دخلت اوتوماتيكو جي هنا كنفوت جي هنا رجلي بوزيسيون هنايا ماشي رجلي قد في الارض بيان سور مي ماشي رجلي بالعرض بحال هكاك الباسين ديالي كتسبق الباسين كتسبق باش كتدخل للداخل فوقي شويه هنا هنا كنطلع انا وياه كنطلع فهمنا شويه سي بوسيبل نديرو هنا الوغ كنولي هنا كندخل هنا كنطلع انا وياه ما كاين الارض هادي كي غندير نعاود بوزيسيون كنعاود هنا وكنطلع نعاود نرجع بوزيسيون هنا وكنرجع بوزيسيون هنا وكنرجع الوغ كمل الخدمه هادي طلع شويه كمل دابا الخدمه هادي باش غندير نبقى غادي لو ميم طرافاي مي افيك دي كونجو فيزيك شي حاجه اللي غتكون دي كونجو فيزيك غنهود هنا بوزيسيون بلا مونطخ هنا بوزيسيون هنايا فهاد لا بوزيسيون كندير كنطلع كندخل موروكي ديالي وكنرجع كنهود عاوتاني بلا مونطخ كنطلع كنهود نعاود جهه اخرى نشوفها مزيان كون هنا بلا مونطخ هنايا بلا مونطخ كنطلع كنهود وكنرجع كندور وكنربح هادي خدمت لها كيما بغيت مي بالسيريات ديالي الكاميرا من الناس مي بالسيريات ديالي خدم عاوتاني نخدم شنو نخدم سكوات نخدم البوزيسيون ديالي هنا هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 après نكمل 10 نهود هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 نعاود نرجع بوزي وحده اخرى عاوتاني نهود ظهري مقاد ماشي هنا دراري ماشي هنا وماشي هنا لا بوزيسيون ديالي هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 et après نهود هنا نهود ديال البالم هنا ونهود 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10 خدموا عليها عاوتاني ونتلاقاو عاوتاني من بعد وديما خذوا لي بوز ديالكم الوغ ملي غنكمل ليكزيرسيس هذا هو دابا نخدم دابا خدمت سكوات خدمت شويه لي زابدو بور الدراري الصغيورين سي دي كونسي باش دير لي زابدو واش نقول لكم سي دي كونسي باش دير لي زابدو دابا نهضر مع الدراري كبار اللي كبار شويه يعني نقول لك 12 ماشي مشكل مع صحاب الفرماج وصافي الكوريشات داكشي راه كي 12 13 شويه كدا تنوض كوريشه ماشي مشكل خدم كيناج الدراري الصغيورين ندير 12 وداكشي خدم كيناج ديالي ملي نقدر نخدم هنا لا بوزيسيون غنولي غير هنايا ابور ويست كيناج ولكن كبار هنا في هاد لا بوزيسيون هاد راسي فوق نخدم كيناج ديالي هنا في هاد لا بوزيسيون صغيورين ماشي مشكل خدمها هنايا
خدمه 10 سميتو كبار تا هما خدمه واحد 10 ولا 20 اوتوماتيك خدمه هنايا ملي خدم كيناج ديالي نخدم هنا في هاد لا بوزيسيون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 ملي غنطلع في هاد لا بوزيسيون ملي غنطلع من هنا هوب جو بوس et après ندور نخدم مغوطي واحد 5 مغوطي الوغ من مورا عاوتاني نخدمو الكيناج كيما قلت كيناج من الدراري الكبار الصغار سبارابي نخدمو الكيناج بلاش من احسن بلا ما نخدمو الكيناج ديالو باقا صغيورين مازال 12 13 بحسب كعرف الدراري كيكونوا مفرمال شي غلايدين كلشي ولا شي شويه غادي اسيي مي حاطين يحاول يحط الركبه ديالو في هاد لابوزيسيون هادي هنايا مي هو يحط الركبه ديالو هنايا هوب كيف راه خدام مي الكبار نخدم هنا في هاد لابوزيسيون راسي فوق مهزوز نخدم هنا 1 2 3 4 مي بغي نطلع بحال خدام لافون برا بحال كيقول لك تكنيك نخدمو هنا لافون برا هوب وندخل 1 هوب نعاود ندخل 2 نعاود ندخل 3 نعاود ندخل 4 نعاود ندخل 5 6 7 8 9 et 10 خدم 10 ونعاود كونتيني عاوتاني هو عاوتاني كيناج تحت ابوزيسيون اون فوا سول 20 طلع فهاد لابوزيسيون هوب نعاود وندخل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ديالها وابخي نعاودو ديما نعاود نعاود رجع روتور دو كالم دير شي موسيقى تكون هانيه البوزيسيون سيزا ديالي هنايا باش نرتاح. هذا هو الكور ديال اليوم، نتمنى يكون بخير. لازم مزيان دوز ظروف زوينه مزيانه، كنحاول كنتمنى على الدراري ياسي. انا راه كنخدم، راه ماشي كندير كور باش نجلس ونرجع ندير كور. هوب لا بروف راه انا عرقان انا خدمت هاد 20 مينوت ولا 25 مينوت كل خدمتها كان عندي واحد لاغي ديال 1 مينوت ميم با صافي هادشي اللي كاين. حاول الدراري نتمنى انكم تعاودوا تخدموا بحال داك النهار مع داك الكور اللي درنا المره الاولى، تخدموا عليه وتاسيو. اللي ما عرف شي حاجه وفهم شي حاجه، انا راه بسطت الكور مزيان بسطتو ودرت لي تكنيك شويه بشويه باش تشوفوا الكور كيفاش غيدوز. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى يكون مزيان. وكما شجعتوا داك النهار حاول الدراري تما يشجعونا مره اخرى، وموعدنا الحصه الثالثه باذن الله اللي قد تكون حتى ان شاء الله باذن الله في هاد لاسيونال. هادي بوزيسيون ça c'est ni et حاضر رجع شويه اللور